الاعتذار مش حاجة سهلة ان انت تعتذر، يعني في ناس عندها مشكلة حرفيا ان هي تعتذر والموضوع صعب عليهم يعني، وان انت لما بتغلط وكده صعب ان انت تقول ان انت اصلا اللي غلطت، وصعب كمان ان انت تعتذر. فاعتقد ان هي خطوة كبيرة من الناس اللي بتدور على انها تبقى مرتاحة في حياتها، او ان هي يعني تتقبل نفسها وكده ان هي تعتذر. والنهاردة انا عايز اعتذر لحد ما مش هقول اسمه طبعا عشان مش عارف هو ايه، ان هو اصلا مش زعلان مني او مش زعلان، بس هو مش عايز يتعامل معايا تاني، فانا مش هعرف اقول اسمه يعني وكده. وعايز اقول مش بس اللي هو الموضوع ما يبقاش جايب ان انت مش عايز تتكلم معايا تاني وكده، والموضوع مش صراحة مش عاجبني يعني.